بداية الإصلاح الهيكلي مختلفة حسب اختلاف الدول، وبالنسبة للصين فإن مهمتها الرئيسية الآن هي توسيع الطلب المحلي والقيام بالإصلاح في سوق الأوراق المالية وتحسين جودة ائتمان للبنوك التجارية المملوكة للدولة. وحسب معرفتي فإن الصين تقوم حاليا بسلسلة من الإصلاحات بهذا الصدد. أضاف البروفيسور أن حل مشكلة الفقر هي مهمة تاريخية طويلة الأمد بالنسبة للصين التي تعد أكبر دولة نامية في العالم، فبفضل الجهود الدؤوبة التي بذلتها منذ تنفيذ سياسة الإصلاح والانفتاح في سبعينات القرن السابق، نجحت الصين في تخليص 600 مليون شخص من الفقر، وحققت إنجازات ملحوظة مما قدم مساهمات هائلة في قضية تخفيف حدة الفقر البشري. لذا فإنه واثق بأن الصين ستنجز خطتها الخمسية القادمة وتساعد 70 مليون شخص في المناطق الريفية على التخلص من الفقر. أظن أن الصين تستطيع إكمال هذه الخطة، ففي الوقت الذي بدأت فيه البلاد تنفيذ سياسة الإصلاح والانفتاح قبل أكثر من 30 عاما لم يكن أحد على ثقة بأنها ستحقق الإنجازات الحالية، وذلك يعود إلى ظروف الصين الفقيرة في ذلك الوقت. ولكن الآن تحسنت ظروف معيشة معظم الصينيين، وهذا الهدف لم يكلف الصين إلا 30 عاما. لذلك أعتقد أنها تستطيع أن تخلص جميع الفقراء من الفقر من خلال الالتزام بهذه الاستراتيجية.